يا رب. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم تسليما كثيرا إلى يوم الدين. عباد الله، اتقوا الله حق تقاته يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله ولتنظر نفس ما قدمت لغد واتقوا الله إن الله خبير بما تعملون. عباد الله، أمر الله بالنكاح وحرم السفاح. قال تعالى: وأنكحوا الأيام منكم والصالحين من عبادكم وإمائكم. يقول ابن عباس رضي الله عنه: أمر الله سبحانه بالنكاح ورغبهم فيه ووعدهم في ذلك الغنى، فقال: إن يكونوا فقراء يغنهم الله من فضله. قال ابن مسعود رضي الله عنه: التمسوا الغنى في النكاح. ومن أشد العقبات التي تقف أمام الشباب في طريق الزواج والعفاف هي المغالاة في المهور. قال الشيخ ابن عثيمين رحمه الله: من العقبات التي تحول دون الزواج ومصالحه العظيمة غلاء المهور ونفقات الزواج، حتى صار الزواج من الأمور المستحيلة إلا بديون تشغل ذمته فتجعله أسيرا لدينه. ومن المخالفات الواضحات المغالاة في المهور والحفلات، وهذا داخل تحت قوله سبحانه: ولا تسرفوا إنه لا يحب المسرفين. وقد يكون الإسراف في المهور سببا لمحق البركة من الزواج، فإن أقل النساء بركة أكثرهن مهرا، وتخفيف المهور والنفقات سبب للخيرات والبركات. قال صلى الله عليه وسلم: خير النكاح أيسره وخير الصداق أيسره. وروي عن النبي صلى الله عليه وسلم أنه قال: أعظم النساء بركة أيسرهن صدقة. يقول المنوي رحمه الله: إذا تيسر النكاح عمت بركته من يسره خفة صداق المرأة وترك المغالاة فيه، وكذا جميع متعلقات النكاح من وليمة ونحوها. وتخفيف المهور هي طريقة الرسول صلى الله عليه وسلم. قال عمر بن الخطاب رضي الله عنه: لا تغالوا صداق النساء، فإنها لو كانت مكرمة في الدنيا أو تقوى عند الله كان أولاكم وأحقكم بها محمد صلى الله عليه وسلم. قال شيخ الإسلام تيمية رحمه الله: فمن دعته نفسه إلى أن يزيد صداق ابنته على صداق أمهات المؤمنين وبنات رسول الله صلى الله عليه وسلم اللواتي هن خير خلق الله في كل فضيلة وأفضل نساء العالمين فهو جاهل أحمق. والحياة الزوجية السعيدة تقوم على الدين والأخلاق الفضيلة، وأما تقديم المال على حساب الدين فهو خسران مبين وفساد كبير. فينبغي على ولي المرأة تيسير المهر وعدم الطمع فيه، وأن ينظر في دين الخاطب وأخلاقه قبل مظهره وماله، فإن الجمال يبلى والمال يفنى ولكن الدين يبقى. قال صلى الله عليه وسلم: إذا خطب إليكم من ترضون دينه وخلقه فزوجوه، إلا تفعلوا تكن فتنة في الأرض وفساد عريض. وفي تيسير الزواج خير وبركة للمجتمع، ففيه رحمة بالزوج وعدم إثقال كاهله بالدين،
وفيه رحمة بعامة الشباب وإنقاذهم من الفتن، وفيه تكثير لنسل المسلمين. يقول الشيخ ابن عثيمين رحمه الله: ليس المقصود بالنكاح المال، وإنما المال وسيلة إليه، وليست المرأة سلعة، بل هي أمانة عظيمة. وإذا فكرنا بهذا التفكير وبلغنا هذه النتيجة، عرفنا أن المال لا قيمة له، وأن المغالاة في المهور ونفقات الزواج لا مبرر لها. وإذا رجعنا إلى ما كان عليه السلف الصالح من تقليل المهور، تيسرت أمور الزواج وعظمت بركاته، وانتفع بذلك الرجال والنساء. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم من كل ذنب فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. الحمد لله على إحسانه، والشكر له على توفيقه وامتنانه، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم. أما بعد، فاعلموا أن بناتكم أمانة في أعناقكم، وأنتم مسؤولون عن هذه الأمانة، فاتقوا الله يا أولياء الأمور، وخففوا المهور ويسروا الأمور، ومن يسر على معسر يسر الله عليه في الدنيا والآخرة. يا أيها الذين آمنوا لا تخونوا الله والرسول وتخونوا أماناتكم وأنتم تعلمون. واعلموا أنما أموالكم وأولادكم فتنة، وأن الله عنده أجر عظيم. هذا واعلموا أن الله قد أمركم بأمر بدأ فيه بنفسه فقال: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم وبارك على نبينا محمد. اللهم احشرنا في زمرته وادخلنا في شفاعته، وأحينا على سنته، وتوفنا على ملته، وأورثنا علمه، وأوردنا حوضه، واسقنا بكأسه شربة لا نظمأ بعدها أبدا. اللهم ارض عن الخلفاء الراشدين أبي بكر وعمر وعثمان وعلي، وعن سائر الصحابة والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم لا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا ولا إلى النار مصيرنا. اللهم عاملنا بعفوك وكرمك وجودك وإحسانك، ولا تؤاخذنا بسوء أعمالنا. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم آت نفوسنا تقواها وزكها أنت خير من زكاها، أنت وليها ومولاها. اللهم اصلح شبابنا وفتياتنا، اللهم اصلح شبابنا وفتياتنا. اللهم زوج منهم من كان محتاجا للزواج، اللهم يسر عليهم زواجهم، اللهم يسر عليهم زواجهم، ويسر وسهل أمور كل من سهل وأعان الشباب والفتيات على الزواج. اللهم احفظهم من الفتن ما ظهر منها وما بطن. اللهم انصر دينك وكتابك وسنة نبيك وعبادك الصالحين. اللهم انصر من نصر الدين، واخذل من خذل الدين. اللهم من أراد بلادنا بسوء فاشغله في نفسه، اللهم رد كيده في نحره. اللهم وفق ولي أمرنا لما تحب وترضى. اللهم اسبغ عليه النعمة والعافية. اللهم اشفه وعافه برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم وفق ولي عهده لما تحب وترضى، اجعلهم رحمة على العباد والبلاد. اللهم اغفر لنا ولوالدينا والمسلمين والمسلمات الأحياء